احنا فاهمين انك بتشوفي ورقة الدايت بتفتح نفسك عن الأكل وبتدخلك في أكل عاطفي. احنا فاهمين ومقدرين ان الأكل بيطبطب عليكي وبيحتويكي. احنا فاهمين ان الأكل بيسكن وبيخدر تعبك النفسي، ولو موجوعة نفسيا قوي فبتاكلي قوي لحد ما بطنك توجعك. احنا فاهمين انك بتطلعي كل مشاعرك في الأكل، سواء غضب أو حزن أو ملل أو زهق أو إحساس الرفض أو مشاعر الذنب، والدايرة دي بقالك فيها سنين ومش نافع معاها دايت ولا حقن ولا عمليات تكميم أو تحويل أو ساسي. احنا فاهمين ده لأن مشكلتك مش مع الأكل ولا المعدة، مشكلتك في مشاعرك اللي بتتحول لنهم وكريفنج، وعاداتك اللي بتخليكي تاكلي بدون تفكير، وأفكارك اللي بتتحول لمشاعر غير مريحة. فأهلا بيكي في برنامج الأكل العاطفي. هيساعدك إزاي؟ هيساعدك تفهمي إيه اللي بيحصل في حياتك وليه بتاكلي كده وإيه أصل المشكلة، ونشتغل على الجذور. هتفهمي أنواع الجوع السبعة وإزاي تتعاملي مع كل نوع بالأدوات المناسبة. هتتعلمي إزاي تكوني سعيدة ومبسوطة بعيداً عن الأكل. هتتعلمي إزاي تتعاملي مع الجوع العاطفي. هتتعلمي مبادئ من الأكل الواعي والتغذية الحدثية ومقياس الجوع والشبع، وإزاي تعملي خطة غذائية لنفسك بشكل مبسط. هتتعلمي عن قيمك المهمة وعن إزاي تزودي قيمتك كإنسانة وتتقبلي وتحبي نفسك بعيداً عن الأكل والناس. هتتعلمي إزاي تتعاملي مع الانتكاسة بعد الدايت وتطلعي إزاي من دايرة مشاعر الذنب وجلد الذات. هتتعلمي يعني إيه مشاعر وتفهميها إزاي وتميزي كل شعور، وإزاي تسميها وتشتغلي عليها وتديريها باحترافية، وإزاي تعبري عنها وتعملي حدود، وده جزء مهم جدا وده الأساس. هتتعلمي إزاي تشتغلي على أخطاء التفكير اللي بتطلع مشاعر غير مريحة، وإزاي تشتغلي على المثالية ومشاعر الذنب. هتتعلمي إزاي تشتغلي على صورتك الجسدية وإزاي تتقبلي جسمك وتحبيه وتعتني بيه وترحميه. هتفهمي يعني إيه ستريس وهتفهمي احتياجاتك، وهتتعلمي أداتين مهمين جدا في الاسترس والضغط والقلق والتفكير المفرط. البرنامج هيحسن علاقتك بالأكل وكل شيء يوصلك ليه وليه علاقة بالأكل. البرنامج هيساعدك جدا مع أطفالك علشان تفهمي مشاعرهم وتحميهم من الأكل العاطفي في المستقبل. جروب الأكل العاطفي شبه جروب ثيرابي، ده مش برنامج دايت مهم جدا، ده برنامج تعافي نفسي وسلوكي من الأكل العاطفي. البرنامج هيساعدك في التخلص من الأكل العاطفي، وهيساعدك لو بتعاني من اضطرابات الطعام. البرنامج ملهوش وزن معين، ممكن حد وزنه 50 كيلو وممكن حد فوق 100 كيلو. ده برنامج تعافي نفسي وسلوكي من الأكل العاطفي. السن المتاح من 16 سنة لأي عمر، حتى لو 80 سنة، التغير ملهوش سن. العدد الجروب من 16 شخص ل20 شخص فقط، سيدات وبنات فقط، علشان يكون مريح أكتر. زوم ميتينج. لو انت مهتم وحابب تحل أصل المشكلة وجبت آخرك من الدايت، أو كمان عملت تكميم أو تحويل أو ساسي وخايف تتخن تاني، أو عاوز تحمل عملية، أو زدت في الوزن وحابب تحل أصل المشكلة، ابعت لنا على واتساب